ميدن جابان ميدن يوروب، لكنها ليست مصنوعة لا في اليابان ولا في أوروبا. نخبة أول، قطفة أولى طازجة، ولا هي بنخبة أول ولا قطفة أولى ولا هي بطازجة. هذا العقار فرصة، هذه السيارة دهان وكالة، هذا الاستثمار مربح، ولا هو بفرصة ولا هو بدهان وكالة ولا هو مربح. بالتأكيد صادفت مثل هذه الشعارات الكاذبة، ولم تكن حقيقية بل كانت مزيفة. ما صادفت؟ إذا ما صادفت فالحمد لله، أغلق الفيديو الآن. أنا المقداد السلمي، وأشكرك على بقائك معي لآخر الفيديو، لأن هناك طلب سوف أطلبه منك. ليست التجارة سرقة، ولا البيع نصب، ولا الاستثمار انتهاز للفرص القائمة على استغلال ضعف الطرف الآخر وقلة إدراكه وعدم معرفته، وإنما العكس. الفرصة تكمن في نفعك لأخيك المسلم وحرصك عليه ونصحك له كما تنصح نفسك. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. هناك بائع ينصح من يشتري منه ألا يشتري تلك البضاعة لأنها قديمة أو بها بعض العيوب، وهناك مشتري أيضا تعرض عليه سلعة بسعر مخفض فيرفض شراءها بهذا السعر ويطلب أن يشتريها بسعر أعلى لأنها تستحق ذلك. لا تتعجب، هذا الخلق موجود بل ومتكرر، لكن عند من؟ عند التاجر المسلم الحق. هل تعرف أنك كمسلم تبع للصحابة الذين بايعوا النبي صلى الله عليه وسلم؟ بايعوه على ماذا؟ يقول جرير رضي الله عنه: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح لكل مسلم. النصح لكل مسلم في المرتبة الثالثة بعد الصلاة والزكاة. التاجر العاقل الناصح للناس إذا صدق معهم في البيع والشراء فإن الناس سيقبلون عليه، بل ويحصل له من الربح والسمعة الحسنة في التجارة ما لا يحصل لغيره. فمثلا إذا وجد عنده أنواع من السلع وأتاه مشتري لا يعرف هذه السلع ولا يفرق بين أصنافها وبين الجيد والرديء منها، الواجب عليه أن يبين ذلك. هذه لا تستحق إلا هذا المبلغ، وهذه لا تبقى إلا وقتا يسيرا لأنها رديئة وقيمتها كذا، وهذه متوسطة وقيمتها كذا، وهذه عالية الجودة وقيمتها كذا، ويضع الخيار للمشتري في الأخير ويبين له ما يحتاج إليه فعليا ولا يغشه لمصلحته فقط. بل قد تكون هذه السلعة مكتوب عليها صنعت في البلد الفلاني، والواقع أنها ليست كذلك، والبائع يعرف هذا فيجب أن يبين ذلك. هذا الجهاز مكتوب عليه كذا لكنه في الواقع مصنوع في المكان الفلاني وفي هذه المشاكل وقيمته كذا، وأما هذا فلا توجد فيه هذه العيوب ولكنه وسط بين الجودة والرداءة. وهكذا في الأجهزة والسيارات والطعام والشراب والملابس والأدوات، في الاستثمارات، في العقارات، يجب عليك أن تبين وتنصح. انظر لجرير رضي الله عنه بعد مبايعته للنبي صلى الله عليه وسلم، اشترى ذات يوم فرسا من رجل ثم جربها، أخذ يزيد في قيمتها حتى أوصلها إلى 800 بدلا من 300، وهي القيمة التي حددها صاحبها عند عرضها للبيع، وقال للبائع: إن فرسك تستحق أكثر من ذلك. يا سبحان الله، هل خطر على بالك عندما اشتريت آخر مرة شيء بسعر أقل من قيمته أن تفعل مثل جرير؟ صعب صحيح؟ طيب أكيد تعرف هذه القصة العجيبة التي رواها النبي صلى الله عليه وسلم حينما قال: اشترى رجل من رجل عقارا فوجد الذي اشترى العقار في عقاره جرة فيها ذهب، فقال الذي اشترى العقار للبائع: خذ ذهبك، أنا اشتريت منك الأرض ولم أشتري الذهب. وقال الذي باع له الأرض: إنما بعتك الأرض وما فيها. فتحاكم إلى رجل، فقال الذي تحاكم إليه: ألكما ولد؟ قال أحدهما: نعم. وقال الآخر: لي جارية، يعني بنت. فماذا قال الحكم؟ انظر، قال: أنكح الغلام للجارية وأنفق على أنفسهما منه. فانصرفا. والله تتعجب من البائع ولا تتعجب من المشتري ولا تتعجب من فطنة الحكم. لكن ما ذكر لنا الرسول صلى الله عليه وسلم هذه القصة إلا لنتخلق بمثل هذه الأخلاق الفاضلة بالصدق وحفظ الأمانة والحرص على الشرف وحسن السمعة، ولا يستحل أحدنا ما لا يستحقه، فتحصل الثقة وتحل البركة ويخف الطمع ويصح الورع. طيب هل تعرف قصب السكر؟ اسمع هذه القصة. كان أحد التابعين بالبصرة له غلام بمنطقة أخرى، فكتب إليه الغلام: إن قصب السكر قد أصابته آفة في هذه السنة فاشتري السكر. قال: فاشترى سكرا كثيرا، فلما جاء وقته ربح فيه 30,000 دينار. قال: فانصرف بها إلى منزله فأخذ يفكر طيلة ليله في الربح، فقال: ربحت 30,000 وخسرت نصح رجل من المسلمين. فلما أصبح غدا إلى الرجل الذي كان اشترى منه السكر فدفع إليه 30,000، فقال: هذه لك، بارك الله لك فيها. قالوا: من أين صارت؟ قال: لما اشتريت منك السكر لم آتي الأمر من وجهه، إن غلامي كتب إلي أن قصب السكر أصابته آفة فلم أعلمك بذلك، ولعلك لو علمت لم تكن لتبيعني. قال: رحمك الله، أعلمتني الآن وقد طيبتها لك، يعني سامحتك فيها. فرجع هذا التابع إلى منزله فبات تلك الليلة ساهرا وجعل يتفكر ويقول:
لم آتي الأمر من وجهه ولم أنصح مسلما في بيعه، لعله استحيا فترك لي المال، فبكر إليه من الغد وقال: عافاك الله، خذ مالك فهو أصلح لقلبي، وأعطاه 30,000 وانصرف. هذه صور واقعية لمن طبق هذا الخلق الجميل على الأرض ونقلها من العلم إلى العمل. فأين نحن منها الآن؟ وما ننساه أو نتناساه أن الحرام يقضي على الحلال والحرام معا. سؤال الآن: هل هناك في زمننا هذا من ينصح فعلا في بيعه وتجارته؟ أرجوك إذا كنت قد مررت ببائع نصحك ونصح لك فعلا فشاركني قصتك معه في التعليقات. يجب أن نطمئن أنه لا تزال الأمة بخير. ألقاكم على خير.